السلام عليكم. في الفيديو ديال اليوم غنشوفوا شنو خصك دير ولا شنو خصك ديري الا تسرق لك التليفون ديالك. انايا غنوريكم واحد l'astuce اللي كاين تقريبا في التليفونات كاملين. خصك تجبد واحد النمرة اللي كتسمى IMEI. IMEI، هاد IMEI المعنى ديالها هي International Mobile Equipment Identity. غنوريكم دابا كيفاش غتلقى هاد ال numéro، حيت هاد ال numéro اللي متكون je pense من 14 حتى ل 17 chiffres مهم ومهم بزاف باش ترجع التليفون ديالك ولا باش تبلوكيه. ما غاديش ترجعوه حيت ولكن au moins بعدا غتبلوكيه، ما يقدش مثلا هذاك اللي خداه ما يقدش يستعملو. دابا غنوريكم كيفاش تقد تجبد هاد ال numéro هذا في اندرويد. دابا غدير étoile، غدير dièse 06 dièse، هو afficha لك هذيك IMEI. هذاك IMEI، هاد ال numéro هذا مهم ومهم بزاف، غتحتفظ به. ولا شي مرات كيكون في la facture، الا كنتي شاري التليفون جديد كيكون déjà في la facture. هذا هو ال numéro اللي من بعد ما كدير déclaration عند البوليس باللي مثلا تسرق لك التليفون وهادي وهادي، كتاخذ هاد ال numéro هذا، كتمشي عند l'agence اتصالات ولا je sais pas شنو غيكون عندك، ميديتال، انوي، ما عرفت شنو، غتمشي عندهم كتعطيهم هاد سميتو وكتعطيهم déclaration comme quoi راه التليفون ديالك مشى باللي تسرق لك، وهما غيتكلفوا ب le reste. حيت هاد les chiffres هادو اللي حسبتوهم معايا، المهم je pense هنايا كاين 17 وقيله 17، هنايا 350 117 936 184 et ouais هنا 15 15. المهم كاين هذاك slash وكاين 01، المهم au total 17. تاخذ هاد les chiffres هادو كيف قلت لكم، غتمشي l'agence غتعطيهم هاد les chiffres هادو وكتقول لهم، كتعطيهم معاهم هذيك ال déclaration اللي درتي عند سميتو هذاك المحضر ولا ما عرفت شنو غتكون داير، كتقول لهم باللي comme quoi التليفون ديالي مشى، خصكم تبلوكيو ليا. وهما كيتكلفوا كيبلوكيو هاد سميتو هاد التليفون هادو، حيت الا بغيتو هاد les numéros هادو بحال la carte nationale ديال التليفون، يعني كيكون واحد ال code unique خاص ب l'équipement، خاص بهاد l'appareil، يعني خاص بالتليفون ديالك. une fois كتعطيوهم كيبلوكيو كيحطوه في واحد la liste noire. كنتمنى تكونوا استفدتوا معنا والى فيديو قادم ان شاء الله.